فارس، قلت لي في الكواليس انا نجم نطلع اللي تخمم فيها انت. بالضبط، انا نحاول نستنتج، نحاول نستنتج مش نطلع على حاجة يخمم فيها. الناس كل مرة نخمو، نجموا نبداو قاعدين نخمو في حاجه، في ماكله، في بلاد، في عبد مرات، والتخمام هذاك نجم يخلينا احنا نعملوا حركات لا اراديه، des micro-expressions يصيروا بفمنا ولا بوجهنا، وانا بالحاجة هذيك نحاول نعرف شنو هي الحاجة اللي خممت فيها. باش نجربوا، الناس كل اخذ يقول لك كلام، donc لا بد يحب يشوف ولا عينه. هذاك لا توا مريم نحبك تخمم، ما نعرفش تحب تخمم في اسم تاع عبد، اسم تاع ماكله، اسم تاع بلاد تحب تمشي لها ولا مشيت لها قبل تحاول تعاود ترجع لها، عندك حرية الاختيار، عندك le choix libre. باهي. باهي. باش تبدا الامور واضحة، هنا عندي ورقة déjà كتبت عليها اسمك MBH les acronymes. باهي. الحاجة اللي تخمم فيها نحبك تكتبها هنا بالكبير بالواضح، انا مش نشوفها باش توريها للكاميرا والناس الكل. باهي. نعطيك هكا. لا لا تو ça va. باش تكتب هكاك، vas-y. bien sûr. باهي. انا نحبش نغزر. حاجة اللي نحب، اللي تحب، اسم نتاع عبد، اسم نتاع ماكله، بلاد تحب تمشي لها، اللي تحب، عندك le choix libre. المهم اكتبها بالواضح باش نجم بعد نشوفوها في الكاميرا. باهي. c'est bon؟ باش توريها الكاميرا باش تشوفوها، ما نحبش نوصل لها بالطبيعة. نوريها الكاميرا. c'est bon؟ باهي. باش ناخذ انا الورقة، ما نحبش نوصلها. باهي. نعاود نوريها مرة اخرى، نحبك تقراها، c'est bon؟ واضحة، نعاود نوريها الكاميرا، مش مقلوبة. مش مقلوبة. ما نحبش نغزر خاطر الضوء نجم الورقة تولي transparente تقول لك فارس قريتها. donc نحب كل شيء يبدا واضح. انا باش نحط هنا. باهي. شكرا. الحاجة اللي اخترتها تعرفها كان انت، ما عادش في مخك. ايوه توا تعرفها الكاميرا. توا يعرفوها الكاميرا، اما الناس ما نعرفهاش. باش نحاول تو نعملوا كيما نقولوا احنا une base باش نعرف est-ce que تقول حاجة صحيحه ولا تحب تغلطني. انا كان باش السؤال باش نعاودوا مرتين. السؤال هذا ساهل برشا. المرة الاولى نحب تقولي الحقيقة، المرة الثانية نحب تكذب علي. entre guillemets، سامحوني في الكلمة. باهي. باهي. نبداو؟ شو اسمك؟ مريم. باهي. نعاودوا مرة اخرى، شو اسمك؟ ملكه. واضح. donc ملكه ومريم. باهي. الحاجة اللي اخترتها نتصور ما نجم تكون عندها حاجة باهيه وحاجه خايبة. ما نعرفش، نجم يكون كلامي صحيح ولا كلامي غلط. اذا كان نحبك توا تكتب لي لهنا، باش نعطيك ورقة، اكتب لي حاجة صحيحه على الحاجة اللي كتبتها، مثلا حاجة باهيه ولا un sentiment معناتها، ولا انا في على الحاجة هذيك، على البلاد، على الماكلة، على العبد، حاجة تحب عليها انت. معناتها حاجة اخرى. حاجة اخرى، حاجة المهم تبدا مربوطة بالحاجة ذي. باهي. باهي، انا نحب نشوفها ما تقلقش. vas-y، انا نحب نشوف. حاجة مربوطة بالحاجة اللي قاعد تخمم فيها، هي ما يعني مش لازم تكون spécifique. هوبا هذا نخليوه هنا. c'est bon؟ نزل، نجم تاخذ راحتك وكو تحق ورقة اخرى هي موجودة. ونجم نقراها. قناع. قناع. لهناك نسمع قناع نجم تربط بعبد. اما vu que سألتك السؤال ولا ال micro-expression نتاعك مش تكون مربوطة بعد، مربوطة بحاجة اخرى. à partir من توا مريم باش نسال في اسئلة نحبك تجاوب في مخك، كان باش تقول اي تقول اي في مخك، لا لا في مخك. باهي. متفاهمين؟ الحاجة اللي قاعد تخمم فيها ماكله. باهي، ما عادش كان لاحظتوا انه انا سالت السؤال هذا مريم غزت الفوق على اليمين، معناتها elle essaie d'imaginer، donc ماهيش تكون ماكله. donc حاولوا ال regard نتاعك خليه زاد مستوي. باهي. باهي. الحاجة اللي خممت فيها معروفة، regard droit donc معروفة. آخر سؤال، الحاجة اللي خممت فيها برشا عباد يتمناوها، سواء شكون ماكلة ولا بلاصة يحبوا يمشيوا لها ولا ما تصورش اسم عبد، صعيب شوية. باهي parfait. Je vais citer l'alphabet، باش نقول l'alphabet، نكتب بالفرنسي ولا بالعربي سي على الكلمة؟ بالفرنسي. بالفرنسي، باهي. نحبك تركز كان على الحرف الاول نتاع الكلمة اللي اخترتها. On va ناخذ exemple، نقول اخترت كلمة porte، نحبك تركز على الحرف P. Donc نحبك تركز على الحرف الاولاني نتاع الكلمة اللي اخترتها. متفاهمين؟ نبداو. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. تغمض عينيك s'il te plaît. ضيعتك. تغمض عينيك. ضيعتك. باهي، juste تغمض عينيك باش نوري حاجة للكاميرا وما نحبش تحل عينيك جمله. باهي، من غير ما تحل عينيك مريم، نحبك تقول لي juste الحرف الاول نتاع الكلمة نتاعك، كان الحرف الاول كهو. Vas-y، تنجم تقولوا تو. في. في، ترحل عينيك. باهي، ما نعرفش علاش. نمرو 3 عنده علاقة. trois 41 ما عندوش علاقة بالحاجة اللي قاعد تخمم فيها. Numéro 341. ينجم. ينجم. لا، ما عندوش علاقة. 351 ينجم يكون عنده علاقة. 351 41 تنجم يكون عنده علاقة. علاش؟ أنا طلعنا حرف تو. كي باش نقعدوا كل مرة نطلعوا حرف، نجم الحلم الكلمة نتاعك طويلة، باش نقعد كل حرف نطلعوه باش تقعد برشا وقت. هذاك اللي نحبك tu imagines تو الكلمة هذه مكتوبة هكا قدامي لهنا في ال écran هذا، في ال ardoise هذا. باش عنده كل alphabet اما aléatoirement كيما A Z E F T K R L M T E P H. ماكش باش تطلع هكا. صعيبة صعيبة. الحاجة اللي نعمل فيها راه c'est pas de la magie و c'est pas de la science exacte، معناتها مرات نجم نغلط، donc كان غلطت ما يسالش، نصلحوها في les passages نصلحوها. نحبك الأول مرة تقول لي شنو هي البلاد اللي اخترتها. بلاد. هاي. وأنت متأكد اللي هي بلاد؟ متأكد اللي هي مدينة مش بلاد. ساعة. نقول لك؟ اخترت فينيس في إيطاليا. فينيس في إيطاليا. ضربت على البار. ليه؟ فينيس في إيطاليا. تتذكروش ال numéro ذي 351 41 اللي قلته قبيليك، ما قلت عنده حتى علاقة. OK si عنده علاقة. كيفاش؟ علاش؟ خاطر هذاك نقلبوه نجم نقراو زاد فينيس. Merci encore une fois مريومة، يعيشكم.